هذا اللون اخضر. هو كحلي هذا اللون. ازرق، زهري، orange، اخضر. برافو. اسود، زهري، اسود، احمر، ازرق، بنفسجي، صفراء. مرحبا. هلا. كيفك؟ تمام. بتعرفيني باسمك؟ مايا. تشرفنا مايا. هلا حبيبتي. هلا بدي اتحداك تحدي، تمام؟ لو تعرفي اللون تبع الكلمة. تمام. تمام. بتربحي معي. okay. ما بدي تحكي لي شو هي الكلمة. نحكي اللون. نحكي اللون تبع الكلمة. okay. رواق. يلا امسكي لي اياه وبلشي. احمر، اخضر، ازرق، اصفر، كحلي. مزبوط. orange. مزبوط. نهدي. بسرعة، بسرعة، بسرعة. زهري، رمادي، احمر، ازرق، نهدي. okay. كمان بس فاتح يعني. مزبوط. اصفر، بنفسجي، احمر، ازرق، زهري، orange، اخضر. هلا هذا كان تجربة. okay. تمام. تمام. تعيدي لي اياها بسرعة. طيب okay. يلا اخذتي فكرة عن الموضوع. احمر، اخضر، ازرق، اصفر، كحلي، orange، نهدي. okay. زهر، رمادي، احمر، ازرق، نهدي فاتح كمان، اصفر، بنفسجي، احمر، ازرق، زهري، orange، اخضر. برافو. لا عن جد شطورة. ميرسي حبيبتي. شلون لقيتي التحدي؟ غير شكل. صعب؟ بخربط مو بيعمل عم الوان. ايه تمام. بس لذيذة الالوان. شكرا كثير لك وان شاء الله الف مبروك. الله يسعدك فيكي يا رب. شكرا. مرحبا، بتعرفني باسمك؟ محمد صالح. محمد، كيفك بالالوان؟ يعني منيح. شطور؟ هيك هيك. طيب هلا انا عندي شوي تحدي غريب. تمام؟ تمام. هلا هاي الورقة حلو مكتوب فيها الوان. حلو. وكل كلمة لها لون. حلو. انا ما بدي اياك تحكي لي الكلمة، بدي اياك تحكي لي اللون تبع الكلمة. تمام. تمام؟ تمام. بس يعني بدي اياها شوي بسرعة، هو هون تحدي. حلو. رواق، يلا جاهز؟ جاهز. يلا بلش. احمر، زيتي، اخضر، صفر. هذا اللون اخضر؟ هو كحلي هذا اللون، كحلي. طيب okay. كحلي، احمر غامق، بنفسجي يعني okay، اسود غامق، احمر، ازرق. تمام. بنفسجي. تمام. صفراء. تمام. بنفسجي. بالضبط. احمر. كمان نفس اللي قبله فيك تقول. بنفسجي تقريبا. okay. كرزي، احمر فاتح، احمر غامق، وزيتي. orange يعني. orange. orange. تمام. orange وزيتي. اخضر. رواق، برافو عليك والله. بس هو كان بدي شوي، فيك ترجع تعيدها بسرعة مثلا؟ احمر، زيتي، بنفسجي، صفراء، بنفسجي، احمر، هذا orange. orange. لانه هذا احمر هذا orange. طيب. orange. تمام. بنفسجي. ايه. احمر كرزي مثلا. طيب. اسود، زهري، اسود، احمر، ازرق، بنفسجي، صفراء. ايوه ايوه برافو برافو. ازرق، كحلي، كحلي، احمر، ازرق، orange، زهري، زهري، orange، زيتي. بصير الواحد عم الوان. نعمت بالالوان، في الوان منها كثير يعني. مزبوط. شكرا كثير لك وان شاء الله الف مبروك، رح معنا جائزة مادية. شكرا كثير لك.